صلوا علی الحبیب۔ الحزب الثامن، 8واں باب، پیر والے دن یہ باب پڑھنا ہوتا ہے اور یہ دلائل الخیرات شریف کا آخری باب ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الزاہد رسول الملک الصمد الواحد صلی اللہ علیہ وسلم صلاة دائمة الى منتہى الابد بلا انقطاع ولا نفاد، صلاة تنجین بها من حر جہنم وبئس المہاد۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم صلاة لا یحصى لها عدد ولا يعد لها مدد۔ اللہم صل علی سیدنا محمد صلاة تکرم بها مثواه وتبلغ بها يوم القيامة من الشفاعة رضاه۔ اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الأصیل السید النبیل الذي جاء بالوحی والتنزیل وأوضح بیان التأویل وجاءه الأمین جبریل علیہ السلام بالکرامة والتفضیل وأسرى به الملك الجلیل في الليل البهيم الطويل فكشف له عن أعلى الملكوت وأراه سناء الجبروت ونظر إلى قدرة الحي الدائم الباقي الذي لا يموت صلى الله عليه وسلم صلاة مقرونة بالجمال والحسن والكمال والخير والإفضال۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد الاقطار، وصل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد ورق الاشجار، وصل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد عدد زبد البحار، وصل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأنهار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد رمل الصحارى والكفار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ثقل الجبال والأحجار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أهل الجنة وأهل النار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأبرار والفجار، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما يختلف به الليل والنهار، واجعل اللهم صلاتنا عليه حجابا من عذاب النار وسببا لإباحة دار القرار، انك انت العزيز الغفار۔ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وذريته المباركين وصحابته الأكرمين وأزواجه أمهات المؤمنين صلاة موصولة تتردد إلى يوم الدين۔ اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأقرب من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار۔ اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأقرب من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار۔ اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأقرب من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار۔ اللهم يا ذا المن الذي لا يكافى امتنانه والطول الذي لا يجازى إنعامه وإحسانه، نسألك بك ولا نسألك بأحد غيرك أن تطلق ألسنتنا عند السؤال وتوفقنا لصالح الأعمال وتجعلنا من الآمنين يوم الرجف والزلزال يا ذا العزة والجلال۔ أسألك يا نور النور قبل الأزمنة والدهور، أنت الباقي بلا زوال، الغني بلا مثال، القدوس الطاهر العلي القاهر الذي لا يحيط به مكان ولا يشتمل عليه زمان۔ أسألك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليك وأشرفها عندك منزلة وأجزلها عندك ثوابا وأسرعها منك إجابة، فباسمك المخزون المكنون الجليل الأجل الكبير الأكبر العظيم الأعظم الذي تحبه وترضى عمن دعاك به وتستجيب له دعاءه، أسألك اللهم بلا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام عالم الغيب والشهادة الكبير المتعالي، وأسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، وأسألك باسمك الذي يذل لعظمته العظماء والملوك والسباع والهوام وكل شيء خلقته، يا الله يا رب استجب دعوتي، يا من له العزة والجبروت، يا ذا الملك والملكوت،
یا من هو حی لا يموت سبحانك رب ما اعظم شانك وارفع مكانك انت ربي یا متقدسا في جبروته الیک ارغب واياك ارهب یا عظیم یا کبیر یا جبار یا قادر یا قوی تبارکت یا عظیم تعالیت یا علیم سبحانك یا عظیم سبحانك یا جلیل اسألك باسمك العظيم التام الكبير الا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا انسانا حسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا بارا ولا فاجرا ولا عبيدا ولا عنيدا اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا هو يا من لا هو إلا هو يا من لا إله إلا هو يا أزلي يا أبدي يا دهري يا ديمومي يا من هو الحي الذي لا يموت يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم الحي القيوم الديان الحنان المنان الباعث الوارث ذا الجلال والإكرام قلوب الخلائق بيدك نواصيهم إليك فأنت تزرع الخير في قلوبهم وتمحو الشر إذا شئت منهم فأسألك اللهم أن تمحو من قلبي كل شيء تكرهه وأن تحشو قلبي من خشيتك ومعرفتك ورهبتك والرغبة فيما عندك والأمن والعافية واعطف علينا بالرحمة والبركة منك وألهمنا الصواب والحكمة فنسألك اللهم علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين ونسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلبي معرفتك حتى أعرفك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين دعاء ختم الدلائل الخیرات دلائل الخیرات کے اختتام کی دعا آئیے مل کر آپ بھی اس دعا میں شامل ہو جائیں اللہم اغفر لمؤلفہ وارحمہ واجعلہ من المحشورین فی زمرۃ النبیین والصدیقین یوم القیامۃ بفضلک یا رحمن آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم